اتحاد شباب سوريا من أجل الحرية. ومعنا من دمشق سمير الشامي الناطق الرسمي باسم اتحاد شباب سوريا من أجل الحرية. سيد سمير، كيف أصبحت دمشق بعد تفجير حي الميدان أمس؟ صباح الخير والحرية لك ولمشاهدي قناة الجزيرة والشعب السوري الحر. طبعا فقط في سوريا العصابات المسلحة لا ترى بالعين المجردة، تنتشر، تتحرك، تختفي بالثواني ولا تصدر بيانات وليس لها مرجعية فقط حصريا في سوريا. طبعا تحولت دمشق البارحة إلى سكنة عسكرية، وعلى الرغم من هذه الحالة التي حصلت في دمشق خرجنا بالعديد من النقاط في التظاهر في مدينة دمشق حصرا. طبعا كما قلت لك كان هناك انفجار هز حي الميدان البارحة بحدود الساعة صباحا 11:30 قبيل وقت قصير من 3 مظاهرات تدعو إلى تبويب الأزمة في سوريا. طبعا وقع الانفجار في منطقة تحت جسر المتحلق أمام قسم شرطة الميدان قرب جامع الحسن قرب جامع زين العابدين بن علي. هذه النقطة تعتبر نقطة التقاء المتظاهرين الذين يأتون من جامع الدقاق ويأتون من جامع زين العابدين ويأتون من جامع الحسن. طبعا الحصيلة الرسمية حتى هذه اللحظة التي أقرها النظام التشريحي وإعلامه 89 بين الجريح وقتيل من المدنيين والعسكريين، هناك 15 جثة أشلاء هي متفتتة. طبعا الصور التي بثها التلفزيون السوري كانت مؤلمة. طبعا اختيار الميدان وهو الحي الدمشقي الأكثر ثورة وعنفوانا أمر مقصود يراد به تخويف أهل الحي، والذي شكل صداعا مزمنا للنظام وأزمانه بشكل خاص وأهل دمشق بشكل عام. طبعا شاهدنا صور لجثث بعيدة لحظة الانفجار خرجت من القناة الإخبارية. طبعا نحن لدينا تساؤلات كبيرة جدا، أنه نحن نعرف أن النقطة التي قام بها الانفجار قريبة جدا من مشفى المهايني، قريبة جدا من مشفى المجتهد. كيف وصل التساؤل التالي، كيف وصل مراسلو قنوات التشبيح السورية إلى تلك المنطقة قبيل وصول الفرق الجنائية والدفاع المدني والإسعاف؟ إذا هذا يدل على أن نظام الشبيحة، إعلام الشبيحة السوري هو أقوى من أي جهاز في العالم، هو يدري بالحدث قبل وقوعه إن لم يكن أحد عناصره. طبعا أليس غريبا، لدينا تساؤلات، أليس غريبا أن لا تقع تلك التفجيرات الإرهابية إلا يوم الجمعة وفي مناطق الاحتجاجات للمتظاهرين وبعد دخول المراقبين على الأعراض؟ إذا هذه هي رسالتنا، ونقول نحن وفق السنن الكونية ستكون نهاية بشار الأسد نهاية دوامية على قاعدة أن الجزاء من جنس العمل. كما قلت لك كان هناك نقاط كثيرة في دمشق البارحة للاحتجاج، ولدينا في الميدان 4 نقاط في الاحتجاج في الدقات مظاهرة في تحدي واضح للأمن ولنظام الشبيحة. عندما خرجنا من جامع زين العابدين بن علي بعد التفجير في هذا الجامع الذي يبعد 30 متر كما قلت لك مكان التفجير، لدينا أيضا من جامع الشيخ خيرو ياسين في منطقة طواس خرجنا في مظاهرة. في جامع الرفاعي كان هناك اعتقالات قوية وشديدة وهناك ضرب متظاهرين وتشبيح كثير. لدينا ايضا بعد صلاة العصر في نهر عائشة ايضا اطلاق رصاص حي مباشر على المتظاهرين. اذا كان هناك كما قلت لك في دمشق رغم هذا الانفجار ورغم هذا التشبيح خرج الابطال يقولوا رسالتهم للعالم اننا يجب ان ندور هذه الازمه، هذا النظام لا يستحق الحياه، لا يستحق ان يحكم شعبا. شكرا جزيلا لك سمير الشامي الناطق الرسمي باسم اتحاد شباب ثوره سوريا من اجل الحريه، كنت معنا من العاصمه سوريا دمشق. ورغم الانفجار الذي وقع في منطقه حي الميدان في دمشق فقد خرجت مظاهره مسائيه للمطالبه. اتحاد شباب سوريا من أجل الحرية.